السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وفي خير ويكون كلشي مزيان ان شاء الله، والاحوال ديالكم طيبه ان شاء الله يا رب العالمين. وكنطلبوا من رب العالمين ان شاء الله يكمل هاد الايامات ديال رمضان ان شاء الله بخير وفي خير ان شاء الله يا رب العالمين، والايام ان شاء الله تولي الافضل ان شاء الله يا رب العالمين. المهم الخوت، جيتكم بالقصه السادسه ديال ياسين الفناسي، مهاجر مغربي من المغرب الى تركيا، ومن تركيا الى اسبانيا خوتي. المهم الجزء السادس اخوتي ديال القصه ديال ياسين الفناسي. المهم كنا خلينا اخوتي اننا خرجنا من جزيره شيوس الى اثينا اللي هي العاصمه ديال اليونان اخوتي. المهم الخوت، كنت مشيت في الشاحنه اللي هو الرموك كنقولوا له حنايا كنساو في المغرب. المهم في الرموك اخوتي كنت ضربت فيه ومشيت فيه. المهم هي هذيك اخوتي، كنا خلينا في اننا نزلت من الرموك وعندي كارت فيزيت سررها لي صاحبي ديال الاوتيل كاين في اومونيا. غادي نمشي اومونيا واخرون هادو احياء شعبيه اللي فيهم يعني تخربيق، فيهم حراقه، فيهم اللي تيصاوبوا الزوير انه يقطعوك الايطاليا، فيهم مهم كثير اللي كيعرف اتينا مزيان راه غادي يفهمني. المهم خوت، هي هذيك نزلت من داك الرموك مشيت للطاكسي، شديت الطاكسي اللي كان شيره ما كتحبس ليه شي ثلاثه الرابعه حبسات لي، ما كنت حالتي داير بحال شي ميكانيك كل كحل خرجت من داك الرموك. المهم الخوت، هي هذيك شديت الطاكسي وريتو كارت فيزيت قلت له فين زديني، طابا داك كارت فيزيت هو عنده تما كاين العنوان في الجي بي اس. مشى الطريق اخوتي واحد ربع ساعه هكايا، الدري صاحبي هبط لحد باب الاوتيل بقى كيساينني. ملي وصلت اخوتي درت راسي عند واحد كارت فيزيت تما، كنت خايف، انا كنشوف شي جوج البوليس دايزين بالمواطر لا ستافيت ديال البوليس، تنخاف معايا باسبور ديالي مغربي، وانا لا تشديت تما في اتينا حيت هارب من الجزيره، يعني عندي الديبور للبلاد ولا الحبس الله يسر. هادو مناش كنت خايف، وانا ما خايف من حتى شي حاجه الحمد لله. المهم اخوتي ما طرا والو من داكشي الحمد لله، داز كل دولة كراسيس اليونان من عاصمة أثينا. انا اخوتي كنت شاد الطاكسي وغادي عند خويا يوسف، كان نازل في الاوتيل يعني غادي لعندو. انا كنت غادي معاهم الطاكسي وغادي ومخلوع وخايف، حيت في اي لحظه اخوتي يعني تشدو بوليس مول الطاكسي ما كنتش تيق فيه، خايف يديكلاري بيا معاك مكرفس حالتي حاله، كتكون خايف، كتنزل في جو، كتنزل في دوله ماشي دولتك، بلاد ماشي بلادك هادي، فهمتي؟ حتى اللغه باش تهضر وتدافع والو اخي، كنت خايف يعني انايا بزاف. وانا الحمد لله داز كلشي مزيان. مشيت هي هذيك في الطاكسي غادي درت فيديو في الطاكسي. المهم ما عليناش اخوتي، خرج عندي الدري صاحبي منين وصلني مول الطاكسي، شديت كارت فيزيت ديالو وعطيتو 50 اورو، قطع ليا 8 ديال الاورو، رد ليا 42 اورو، زدتو داك جوج ديال الاورو بقوة الفرحة. انايا من خرجت وصلت وغنتلاقى الدري صاحبي وهو شحال واعرة، تلاقيت الدري صاحبي كان هو هضر مع مول الاوتيل قال له راه واحد صاحبي جاي وهادي سبق له قبال الكلام، كيف ما تلاقيتو سلمت عليه هادي دخلني ديريكت السانسور طلعنا. المهم اخوتي 8 ايام غادي نضرب في داك الاوتيل انا وخويا يوسف. من بعد اخوت انايا راه ما كانش عندي الفكره ديال هاد البر ديال انني نضرب 13 دوله. كان اخوتي الدري صاحبي تيفكر انه تما في امونيا في اخرون كاين هادشي ديال التخرويط ديال التزوير ديال الريجيدينزي، الاقامه ديال بلجيكا ديال فرنسا ديال اسبانيا بحال هكا. المهم اخوتي بيرمي شي حاجه بحال كان كيفكر انه الدري صاحبي كان كيفكر انه يصاوب كارطه ديال فرنسا ولا ديال هو كيسبيكي فرنسي، يصاوب ديال فرنسا ويقطع بها من اليونان، من اثينا لايطاليا، ومن ايطاليا يكمل لفرنسا. المهم اخوتي انا ما كانش داخله ليا هذيك في بالي، انا كنت كنخطط للبر. المهم هي هذيك دوزنا 8 ايام تما، دوزت اخوتي انايا تمايا دوزت واحد 4 ايام هكاك تقريبا. دري صاحبي اللي خليت تما الملالي تواصلت معاه ابيل فيديو، وريتو البلاصه اخوتي منين ضربت، وريتو فهمتو، وصلتو حتى للرموكه اخوتي وسهل عليه الله جا حتى هو مشى ضرب في هذيك الرموكه ديالي، مشى ضرب واحد الضربه شدوه وردوه، وريتو هذيك الرموكه اللي ضربت فيها انا، مشى ضرب فيها وتيسرات له وجات. المهم اخوتي كنا تما طايحين في الاوتيل انا والدري صاحبي، بما يجي هذاك واحد الليله ديال الخميس مشى ضرب داك الدري صاحبي في الصباح. انا ما بغيتش نعس، بقيت الليل كامل فايق تنتسناه، حيت فرحه عليا انه يخرج مسكين، راه داك الاحساس اللي حسيت به انا حتى هو بغيتو يحس به. المهم هي ديك الخوت مسكين حتى هو جاب الله التيسير خرج.
الصبح ديال الجمعه باش غادي يصبح عندي تما كاينه، ما كانش باقا له فلوس، كانت عنده 10 الاورو، والطاكسي اللي هزاتو هو هزاتو محدا البول، وما انا راه كنمشيت في الرموك، حسب له 20 ديال الاورو. تواصلت معاه قال لي تلاقاني باش تكمل ليا. انا كنت ديك الساعه كنت دبرت في الفلوس، واخا سالات لي هذيك 40 ديال الاورو. وكان خالي جواد ديديكاس لي خويا هو اللي كان صيفط ليا واحد 200 ديال الاورو، شديتها تما كاينه في الريه. ديديكاس لك خويا جواد الله يرحم الوالدين، هو اللي وقف معايا مسكين بوفري، هو والوالد الوالده، ما ننساش الخير ديالهم. المهم هي هذيك اخوتي، وصلت الدري صاحبي، هبط فريت له مع مول الطاكسي، طلعتو حتى هو دخل، ولينا 3 بينا. المهم تما ضربنا 8 ايام انا والدري صاحبي الملالي، خطنا اننا نشدو الطريق ديال البر، يعني من دوله لدوله، مازالنا 12 لدوله ولا مازالنا 11 لدوله ولا 13 ولا شحال غادي نضربو. المهم هادي اللي قررناها. الدري صاحبي الاخر تيفكر في انه يمشي في الطياره، يمشي بالتزوير. حنايا التزوير صافي منين تحشتنا، يعني تقولبنا في تركيا، ما عاودتش انا والدري صاحبي كنفكروا في التزوير. هي هذيك اخوت صافي تفاهمنا انا والدري صاحبي. المهم الدري صاحبي الاخر ما بغاش، قال لي ما نمشيش انا في البر، قال لي نخليها احسن اخر حاجه. هي هذيك ما عليناش. انا كان في اليوتيوب بحال هكا كنشوف فيديوهات على الطريق ديال البر، حيت ما عنديش عليهم فكره بمره، باش كنقول لك اخويا استافد باش تعرف شنو جاي في الطريق، ما عنديش عليهم فكره. ونشوف واحد الدريري ولد الحومه ديالي، ولد مكناس هو ولد العمارات، كريم ديديكاس لك خويا كريم خويمه، شو تيحط واحد الفلوقات ديال انه جاي من ضارب ايديرنا وكذا، وهادي مع الدراري واصل. المهم تيصالونيك، تواصلت معاه، فات دخلت عليه تنهضر معاه خويا على الفيسبوك ديالو هادي، فين راك؟ قال لي في تيصالونيك. قلت له خويا انا ان شاء الله راه انا راني في اتينا، انا راني شكون تعرفنا. المهم عرفتو. قلت له اخويا ان شاء الله يا رب العالمين انا راني عوال، فوقاش نمشي. قال لي هو لا انا ما غنمشيش دابا وكذا وهادي، وانا مازال غنخدم هنا في تيصالونيك، يعني في اليونان وكذا وهادي، من بعد ان شاء الله. قلت له واخا مرحبا خويا، انا المهم غادي نمشي. هي ديك اخوتي كنت غادي نمشي الطريق انا والدري صاحبي الملالي، ودازت واحد نهار هكا اليومين ويعاود يسول فيا كريم، قال لي راه حتى انا غادي نشد الطريق حكا نسيت ما قلتها لك. قلت له صافي. قلت له حنا راه دينا غدا غنشدو الطريق. قال لي وخلطوا عليا، خلطنا عليه لتيصالونيك، من اتينا لتيصالونيك قطعنا بشي 40 اورو، شي 43 اورو لواحد، شي 43 اورو قطعنا. الرعب الخلعه، معنا الباسبور ديالنا وحصلناك ومشاو لنا. المهم قطعنا من اتينا لتيصالونيك اخوتي. تيصالونيك تلاقينا مع الدري صاحبي، وكنا عاوتاني تأزمنا ومبقالناش الفلوس عاوتاني، وشفت كيفاش ندير عاوتاني المغرب. عاوتاني صيفط لي انا شي حاجه ديال الفلوس من تما كاينه من عند الوالدين مساكن، صيفطوا لي شي حاجه ديال الفلوس. هي هذيك اخوتي تجمعنا 3 بينا. الدري كريم كان مضايف عنده واحد ماريا ديديكاس ليها مسكينه، دارت فينا بليزير، واحد الكوريه يعني يونانيه، دارت فينا خير كبير. واحد الصديق ديالها برصاوي من برشلونه كان معاها، وشي اصدقاء اللي من امريكا اللي ايراني. المهم كانوا شي 10 الناس بحال هكايا، المهم 8. المهم ضايفونا معاهم، ساكن في الدار كبيره هكايا، والدار كول واشرب هنيئا لك طيب راسك. شكرا لك خويا كريم، كان مضايف وضيفنا معاه، ضربنا معاهم 3 ايام مساكن، 3 ايام ديال الضيافه تما في تيصالونيك. خططنا تكسينا لبسنا مع انا سمحت في كلشي في الجزيره، سمحت في حوايجي كاملين، انا جاي سولو. تكسينا شرينا المسائل تاع الملالي، وصلتو شي حاجه الفلوس، كريم وصلتو شي حاجه الفلوس، توكلنا على الله اننا نشدو الطريق ديال البانيا، يعني غادي نضربو. خوتي حنا ما مشدودينش عند البوليس في اتينا في اليونان، مشدود انا في الجزيره، ما مشدودينش، ما عندناش خارطيه هي واحد الورقه اللي فيها سميتك وكنيتك وشكون انت ومنين جاي وهادي وكاع ديك العناوين ديالك اخوتي. ما عندناش حنا داكشي، ما كاينش. بها الا بغيتي تخرج من شي مدينه لمدينه، ملي كتمشي تقطع التيكي ديال الكار شي مدينه حدوديه، تيطلبوا لك انك تعطينا خارطيه باش نقطعوا لك بلي راه شادينك البوليس، حيت تيخافوا على بلادهم هما. خوتي ما عندناش. ملي مشينا باش نقطعوا لقينا بروبليم، لقينا مشكله، بغينا نقطعوا واحد المدينه حدوديه، كيعرفوا الدراري حراكه اللي دازوا على الطريق كاستوريا بغينا نقطعوا لها، ما بغاوش، قالك كاين الدراري تيقطعوا نابولي بعيده على الحدود شي 70 الكيلومتر، حنا غنتمشاو 70 الكيلومتر. هي هذه اخوتي ديك المدينه ديال نابولي ديال غريس ديال اليونان، اليونان اخوتي، وهذيك كاستوريا، يعني ما عندكش الحق تمشي لهاد كاستوريا، ولكن حنا مشينا حيت قطعوا لنا ناس اخرين بالدي ديالهم ومشينا الحمد لله. كريم عنده لونجلي ديديكاس لك خويا كريم، هو اللي عتقنا خوتي، لونجلي واعر، تكون عندك اللغه ديال لونجلي تحتاجها في الطريق. كريم ديديكاس ليه رواجل لونجلي كدا، هادي الهضره ديال الخاطر، الهضره ديال مزيان. دبرنا في 3 ديال اليونانيين قور مساكن،
كل واحد فين كيعطيه 43 اورو تيمشي يقطع لنا تيكيت، كل واحد تيعطيه 43 اورو تيمشي يقطع لنا تيكيت. 3 ديال الناس قطعوا لنا لي تيكي، قطعوا لنا بالريزيدنسي ديالهم، بحال كنقولوا لا كارت ناسيونال ديالنا حنا مغربيه، يعني مواطن ولد داك البلاد، عاد قطعوهم لنا وجابوهم منا. المشكل ملي بغينا نمشيو نطلعوا في الكار درنا كل واحد بوحدو، الرعب شي حاجه الخلعه اخوتي، اقسم بالله الا الخلعه، كل واحد بوحدو. ملي كتبغي تطلع تعطيه، ما خصكش تبان فيك حراق كاع، فهمتي؟ ما خصكش تبان فيك حراق. انا كانت عندي واحد شويه ديال اليونانيه ديالهم كنت هزيتها بقوه الخلع، ما كنت باغي نضرب في الباطو. داك كاليسبيري داك مساء الخير هكايا هضرت معاهم، داك عطيتو التيكيت طق طق قطعوا ليا عطاني طلعنا، درنا كل واحد يجلس بلاصتو متكونيكطا. المهم اخوت مشينا وصلنا لكاستوريا، شي اصدقاء مساكن قطعوا نابولي بعيده شي 70 كيلومتر على الحدود، حنا كتبقى لنا شي 30 كيلومتر هكاك باش نزلنا، باش شدينا الطريق، ما شرينا لا ماكله لا والو بقوه الخوف. البانيا ديك اخوتي الحدود ديال البانيا شحال كان مازلنا شي 30 كيلومتر 25 بحال هكاك، شي 30 كيلومتر اللي كانت مازلنا. شدينا هذاك الليله باش نزلنا، وممنوع داك المدينه ينزلوا فيها الحراقه، الا شافونا البوليس وعرفونا حراقه يشدونا ويردونا وغادي نضربوا الحبس ديال الاوراق، الحبس ديال الاوراق الله يسر نضربوه. ضرب 5 ايام، ما تعرفش شحال الضرب، ما كاين اللي ضرب 20 يوم، كاين اللي ضرب شهر على والو. المهم هي ديك اخوتي نزلنا مشينا تفرقنا ما بين واحد 200 المتر وهكا 250 متر. مشينا شويه حدانا صافيت البوليس، دازو معنا 2 ماطر ديال البوليس، ما كلموناش. سبحان الله، راه عندهم الحق يشدونا ويحاسبونا ويردونا، ما شدوناش نساء. تيسرات لنا دعاو الوالدين معانا، تيسرات لنا مشينا. ديك الليله خوتي شحال تنضربوا 25 كيلومتر، فين تنباتوا حتى الحدود. وكنا شارين لاطونط، شارين 2 خيمات، وحده كنعسو فيها انا وملالي، وكاين وحده كينعس فيها هو بوحدو، هي ديك وحده ديالو وحده ديالنا. لاطونط خوتي نخلي لكم الفيديو كلشي داكشي كنت كنتصور في الطريق، تنخلي الذكريات اخوتي غير باش نبقى. المهم الخوت انا ديك الليله فين كنا عينا ضربنا شي 25 كيلومتر 30 كيلومتر، جلسنا خوتي نرجعوا. في هاد اللحظه هادي بدنا الليله ديال الخلعه، كتكون خايف، وحاولنا نطلعوا لواحد الراس ديال الجبل ونباتوا فيه بعيد على الشانطي. المهم لا ماكله لا والو، خويا باغي تجي تحرك ها انت شوف باش تعرف شنو كاين اخويا، خصك تكون مقوم لهذا الشيء. لا راه كاين البرد اخويا، راه الدول القاره فيهم البرد. صربيا كانت فيها ناقص 13 ناقص 14، راه الواد كان كيجمد، السد كان كيجمد، الجليد اخي، راه كنا كنموتي بالبرد. هنايا راه انا بعدا انا كنت مرت بالبرد، هزيت البرد هنايا في داري ملي كنت كنعس نوض في الصباح. المهم تكرفسنا خوت كيف ما كان الحال اننا وصلنا. المهم ملي كنبغي نوصل للدراري هما انك تتابع اخويا معايا القصه باش تستافد اخويا، تعرف شنو تقدر تحتاج المشكل اللي طيح فيه. كنت كنتصور في الطريق، تنخلي الذكريات اخوتي غير باش نبقى نتفكر هادشي، ما كنتش كنقول غادي نحط هادشي ليكم. وين اخوتي الظروف وهاد التماره اللي دوزت، راه بغيت اخوتي شي اصدقاء، شي اخطاء كنت لقيتهم انا، شي حوايج كان خصني ننصح بهم ما لقيتهمش صاحبي. منين جيت داز فيا اخوتي، نصح خويا بالصغيره والكبيره ان شاء الله باش تعرف خويا. خليو اخوتي الجزء السادس ديال ياسين الفناتي اننا غادي ندخلوا ان شاء الله لالبانيا، يعني الدوله الثانيه اخوتي. وشكرا لكم بزاف وتهلاو في راسكم اخوتي.